هاي جايز، بتمنى الكل يكون بألف خير. فيديو اليوم رح فرجيكم كيف تعملوا بيبر ماشي بول بطريقة كتير سهلة. هلا أنا شفت كتير وصفات ببنترست، اخترت أسهل طريقة وأكتر طريقة عجبتني أنا شخصيا وحبيت شاركها معكم. فإذا حابين تعرفوا الخطوات please keep on watching. أول شي جبت ورق وكرتون، قطعتهم وحطيتهم بطنجرة مع مي مغلية، بعدين استنيتهم ليطروا، صفيتهم من المي وحطيتهم بجاط، وجبت ميكسر وضليت عم خلطهم لحتى صاروا ناعمين وبيشبهوا العجين. بعدين جبت الجاط اللي رح تاخد العجينة شكله، حطيت عليها زيت وغطيته بالسلوفان، وهذا الشي رح يخليني أشيل العجينة بسهولة بعد ما تنشف. رح نضيف مادتين، غراء ومادة تانية ما بعرف شو اسمها بس بيستخدموها لحتى يثبتوا السيراميك، ورح حط لكم اسمها بصندوق الوصف. بنخلط المادتين، قد ما بنحط من الأولى بنحط من الثانية، ولازم تكون الكونسيستنسي صارت مثل العجينة. إذا بتشوفوا باقي التوتوريالز تبع البيبر ماشي رح تلاقوا إنه العجينة كتير أنعم من هيك. أنا صراحة حبيت جرب شي جديد وتركتهم يكونوا مثل chunks لحتى يصير في structure أكتر، بس أكيد فيكم تنعموا الورق أكتر لحتى تصير يعني عجينة ملساء وتكون الحواف تبع البول اللي رح تعمله أرق من اللي عندي. طبعا كل ما كان أرق وفيه ستراكتشر أقل رح ينشف أسرع، فإذا بتعملوه رقيق الجدار تبعه أكيد رح ينشف عندكم بيوم وبيومين. لحتى لون القطع استخدمت ألوان أكريليك، واخترت ألوان بيج وأبيض، والفكرة هون أنه نمشي بطبقة غامقة بعدين نعمل فوقها طبقة كاشفة، وبعدين كمان نضيف شوية لون غامق من فوق ونضيف كاشف، يعني لحتى يصير في مثل كونتراست وتبين الستركتشر عنا أكتر. كل الناس يلي شافوا عندي هدول البولز قالوا لي انه هذا يا حجر يا سيراميك، انه مستحيل يكون ورق. فهي طريقة كتير حلوة لحتى تعملوا ريسايكلينج للورق يلي عندكم بالبيت، بدل ما تكبوا تعملوا منه شي كتير حلو ويونيك. صراحة كتير عجبني الريزلت، وأبدا ما مبين إنه هذا ورق، وعن جد فكرة كتير حلوة. بتمنى تكون عجبتكم مثل ما عجبتني، وشكرا كتير على المشاهدة. بشوفكم فيديو جاي، وباي باي.